تفضل اخي، مرحبا. 283 logements. ما جاش، ما كانش عندكم من البارح صباح وقطع. صح، بارك الله، بارك الله فيك. الو، السلام عليكم، تفضلي. سي حمي كان كاين وراح لكم كيما هكا، ماشي ما كانش كاع. Voilà، سما غير هذاك غير le tirage عليها sinon confirmer لي غير l'adresse exacte pour si. هنا رانا في مركز ملاقاة الهاتفية شركة سيور ولاية وهران. الحمد لله، العام هذا par rapport les années précédentes رانا reçoit moins d'appels par rapport d'habitude. D'habitude عندنا في هذا الوقت نوصلوا حتى 500 appels، des fois plus. الماء راه كاين، mais le problème c'est que le tirage بزاف، الناس قاع تستعمل الماء en même temps. Donc الناس يعيطوا لنا يقول لك الماء قطع، هو ما قطع، c'est juste le tirage، وحنا ما نجموش نزيدوا la pression parce que من بعد الناس كي يبلعوا الماء يوقع les fuites. رانا من الصباح متواجدين هنايا، راه عندنا les appels، كثريه تاع les appels اللي راهم عندنا. ال problème عندنا في الطوابق العليا، يعني حنا نطلبوا من الزبائن تاعنا غير شوية الصبر معانا، غير le temps اللي ينقص شوية ال tirage يكون عندنا ينطلق غاية، parce que دروك la pression الناس كاع رايحة là en même temps، le temps اللي يولي tirage كاع يوصلهم الماء باذن الله. 254 appels صح، 254 appels. هذا من 8 حتى دروك. عبر مختلف حي النور، النور. حي النور. النور. حي النور. شحال appels واحد؟ Parce que كانوا عاد ما حلوش، زيد. صح، زيد. كان عندنا les 1500، 1500 جديد. Oui, là c'est. Eh ben, je vais signaler, hein. دوك نوصل لهم message parce que هذا غير tirage، دوك يعاود لكم، دوك نربح الوقت ونعطيها لهم. بالامس قمنا بملء الخزانات الرئيسيه، منها بالقايد 475 000، deux fois 50 000، ال centre-ville كاف réservoir اكميل، موريال، حي الصباح. ما نساوش الخزان الرئيسي تاع عربه كان مملوء 50%. هذا ضمننا كان في un pompage يكون presque 11,000 mètres cubes heure. Les équipes تاعنا راهم متواجدين في الميدان، كاش عطب فني، كاش une fuite ولا راهم يصلحوها في الحين. لقينا 254 appels، هذا c'est insignifiant par rapport les abonnés اللي عندنا. هذا le pourcentage راه basé في حي النور. حي النور ما تنساش بلي عندنا كعارف les bâtiments، les parties، les étages supérieurs. تلاقينا les appels من les 4400 بالقايد، toujours les parties hautes السكاني، les 189 كاناستيل et 1500 بالقايد. وكيفاش تدخلوا باش هادو كاف نعملوا كاف حنا au fur et à mesure، avec le temps la pression تطلع لهم.